مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. صلوا على النبي محمد راعى قلوب العيد أنباء بعثته كنبات أجفلت غفلا من الغنم ما زال يلقاهم في كل معترك حتى حكوا بالقانا لحما على وضم والفرار فكادوا يغبطون به أشلاء شلت مع العقبان والرقام تمضي الليالي ولا يدرون عدتها ما لم تكن بالليالي للأشهر الحرم كأنما الدين ضيف حل ساحتهم بكل قرن إلى لحم العيد قارب يجر بحر خميس فوق سبيحة يرمي بموج من الأبطال ملتظم بكل منتدب لله محتسب يسطو بمستغسل للكفر مصطلم حتى غدت ملة الإسلام وهي به من بعد غربتها موصولة الرحم أقلامهم حرف جيس من غير منعجم ساكي السلاح لهم سمة تميزهم والورد يمتاز بيس سمة من السلام رياح النسر نشرهم فتحسب الزهر في الأكمام كل كم كأنهم في ظهور الخيل نبت رباه في شدة الحرم
بي ولا من عدو غير منقصي أحلى أمته في حرز ملته كالليث حل مع الأشبال في أجمي كم تدانت كلمة الله من جدل فيه وكم حصم البرهان من خاسم كفاك بالعلم في الأم معجزة في الجاهلية وان مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول خدمته بمديح أستقيل به ذنوب عمر مضى في الشعر والخدم إذ قل داني أما تخشى عواكبه كأنني به مهد من النعم أطعت غي شباب في الحالتين وما حصلت إلا على الآثام والندم فيا خسارة نفس في تجارتها لم تشتري الدين بالدنيا ولم تسمي ومن يبي آجلا منه بآجله يبي الله الغبن في بيع وفي سلم جل الله عليه إن آتي ذنبا فما أهدي بمعتقد من النبي ولا حبل بمعصرم فإن لي ذمة منه بتسمية محمدا وهو أوفى الخلق بالذمم إن لم يكن في معادي آخذا بيدي فلو وإلا فقل يا زلة القدم حاشاه أن يحرم الراجم كارمه أو يرجع الجار منه غير محترم ومنذ ألزمت أفكاري مدائحه وجدته للخالص خير ملتزم ولن يفوت الغنى منه يدا تربت إن الحياة ينبت الأزهار في الأكم ولم أرد زهرة الدنيا التي اقتطفت يدا زهير بما أثنى